بسم الله الرحمن الرحیم. یا من ارجوه لكل خیر و آمن سخطه عند كل شر. یا من یعطی الكثیر بالقلیل. یا من یعطی من سأل. یا من یعطی من لم يسأله و من لم يعرفه تحننا منه و رحمة. اعطني بمسألتي جميع خير الدنيا وجميع خير الآخرة واصرف عني بمسألتي جميع شر الدنيا وشر الآخرة فإنه غير منقوص ما أعطيت وزدني من فضلك يا كريم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا النعماء والجود يا ذا المن والدام. حرم شيبتي على النار.